السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا لاباس عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا البويسونس راسيونيل دان نومبر ستريكتومون بوزيتيف. نبداو بلا ديفينيسيون. دونك لا ديفينيسيون شنو يقول لنا تمايا؟ La définition je vais vous lire, que nous soit A un réel strictement positif, soit A un réel strictement positif, et alpha un nombre rationnel, et alpha appartient à Q, un nombre rationnel. On pose alpha, alpha est un rationnel, donc alpha va s'écrire sous la forme P sur Q. غيكون كيتكتب على شكل P sur Q avec اشنو؟ هذه هي لا ديفينيسيون دان راسيونيل، بحيث هنا النوميناتور P appartient à Z et le dénominateur Q مالو appartient à N étoile. N étoile خص هاد الكيو هادي يكون بوزيتيف ويكون بعدا نونتي بوزيتيف نون نول. اوكي مزيان. اشنو قالوا لنا في لا ديفينيسيون؟ قالوا لنا لو نومبر، هاد لو نومبر هذا ا، هاد لو نومبر هذا ا على بيسونس الفا اللي كيساوي ا على بيسونس شنو هي الفا؟ هي بي سور كيو. هادي غنديروه ايتيغال اشنو؟ ايتيغال قالوا لنا لو نومبر ا على بيسونس الفا اي لو نومبر هو هذا النيت. لو نومبر ا على بيسونس الفا هو هذا النيت ايتيغال اشنو؟ من آخر كتابة هي شنو؟ هي لا غاسين تاع كيو اي ام تاع شنو؟ تاع ا على بيسونس بي. هاد الكيو هادي اللي كاينه في الدينوميناتور عندها كتابة أخرى جديدة، هي هاد الكتابة هادي بي على كيو كنديرو كيساوي الراسين تاع شنو؟ الراسين تاع الدينوميناتور تاع كيو اي ام تاع شنو؟ تاع ا على بيسونس بي. عقلوا لهاد الكتابة هادي. هذا اش كيتسمى؟ هذا لو نومبر هذا كيتسمى هذا لو نومبر ا لا بويسونس الفا كيتسمى لا بويسونس راسيونيل. الا بديتو بالك هنا البويسونس راه راسيونيل، علاش؟ لان الفا هذا الفا ابارتين كيو دا شنو؟ دو نومبر ا ديكسبوزون الفا. ندوزو لا رومارك. شوف تبعوا معايا في لا رومارك شنو كتقول لنا. لا رومارك اش كتقول لنا تمايا؟ soit A un réel strictement positif, عطاونا الميم هنايا A، soit A un réel strictement positif، يعطاونا IN مال N appartient à N، وغنحيدو منها هاد الان هذا غنحيدو منها الزيرو والان. تما إلا رديتو معايا هنا حيدت غير الان، ياك خص نحيدو تا الزيرو. قلنا شنو قالوا لنا؟ قلنا اشنو هي راسين دو ا؟ اشنو هي دي؟ هي راسين كاري، ياك هي راسين كاري دو ا. ملي ما نكتبوها نعرفو راه راسين كاري. دونك حسب هاد ليكريتور هادي اشنو هو ليكسبوزون هنايا؟ دونك غتعطينا هي راسين دو تاع لا بيسونس 1 تاع شنو؟ ردوا المعنى. دونك هنا عندي الكيو هي 2 وعندي البي هي 1، دونك هادي يتيكال شنو؟ ا على بيسونس 1 دومي. إذا عقلوا من هنا تلنا الراسين دو ا، الراسين كاري دو ا هي ا على بيسونس 1 دومي. إلا مشينا الراسين تخوازيام ولا راسين كوب دو ا بنفس الطريقة اشنو هو ليكسبوزون هنا هو ان. دونك غنكتبو بأن يتيكال شنو؟ هادي يتيكال الراسين تخوازيام تاع ا على بيسونس 1 اللي هي ا على بيسونس هادي هي البي 1 سور 3. دونك الراسين تخوازيام ولا راسين كوب تاعها هي ا لا بيسونس 1 سور 3. دو فاسون جينيرال بمعنى اخر pour toute n appartient ل n étoile sauf 1. بمعنى اخر شنو حيدنا هنا من n؟ حيدنا لو زيرو وحيدنا 1. هاد الكتابه راه هي هادي، غير هاد الزيرو درت هنا n étoile. شنو قلنا؟ دو فاسون جينيرال هنا كاينه 2 دونك هي ا لا بيسونس 1 سور 2. هنا عندنا 3 هي ا لا بيسونس 1 سور 3. دونك الراسين انيام تاع A est égal à A à la puissance 1 sur N.
مزيان. في لا بروبريتي الا تبعتو معايا في لا بروبريتي، هاد لي بروبريتي كاملين هنا، هاد لي بروبريتي 1 2 3 4 5 هادو راه فايت درناهم غير هو هذيك فايت درناهم، ولكن بالنسبه لالفا ابارتيان ا زد، اي بيتا ابارتيان لزد ايطوال. دابا شنو عطاونا تمايا؟ دابا شنو عطاونا في ديك لا بروبريتي؟ لا بروبريتي حيت كاينين بزاف. اشنو هو الفرق بين هادشي اللي درنا هادوك تمايا لي بيسونس؟ راه فايت درناهم، غير هو درناو بالنسبه لالفا وبيتا ابارتيان زد. دابا درناو تما بالنسبه لالفا وبيتا مالهم ابارتيان كيو. صافي. اذا نحاول لي بروبريتي حاولوا تحفظوهم هادو، حاولوا تعقلوا عليهم. دابا غندوزو لهاد ليكزومبل هذا. اذا نحاولوا ندوزو لذاك ليكزومبل. اذا ليكزومبل شنو قال لنا؟ سامبليفيو هذوك لي نومبر. دونك نبداو بالنومبر الاولاني. دونك سامبليفيو نبداو بلو نومبر ا. لو نومبر دونك اول حاجه غنمشيو نشوفو دوك لي نومبر اللي كاينين وسط لي راسين انيام تمايا. دونك اول حاجه شنو قلنا؟ اول حاجه دوك الاعداد اللي كاينين تمايا 32 27 104 6 شنو خصنا نديرو لهم؟ غنديرو لهم لا ديكومبوزيسيون اون برودوي دو فاكتور برومي. دونك اون 32. دونك هادي غنديرو ليها ديكومبوزيسيون اون برودوي دو فاكتور برومي. تبعوا معايا هادي شنو تيقال؟ هادي تيقال هي 2 فوا 16 ياك. دونك شنو غنكتبوا على شكل جداء تاع شنو، ولكن دي نومبر خصهم يكونوا برومي، دي نومبر يكونوا برومي. الا رديتو معنا اشنو هما هذا الكور تاع ترونكوما سيونس تاع 5 ردوا معنا، خصكم تعرفوا هادو 2 3 5 11 7 11 13 17 19 23 29 31 37. هادو شنو هما؟ هادو هما لي نومبر برومي. لي نومبر برومي مالهم؟ كي سون انفيريور ا 40 هنا. صافي. حاولوا تعقلوا على هاد الاعداد الاوليه اللي صغر من 40. لي نومبر برومي كي سون انفيريور ا 40. حاولوا تعقلوا عليهم مزيان. دونك هنايا ردوا معايا البال. هنا جوج راه برومي هاهي، ولكن هو 16 برومي، 16 ماشي برومي. دونك ديك 16 غنمشي لهاد 16 براسها غنحاول ندير لها التفكيك. اشنو هو التفكيك تاع 16؟ يقدر نديرو هي 4 او كاري، هي 4 او كاري، ولكن واش 4 برومي؟ واش 4 كاين هنا؟ لا. دونك غنمشي لديك 4 براسها غندير لها ديكومبوزيسيون، ندير لها التفكيك. هي جوج او كاري. معنى اخرى تعطينا هي جوج فوا 2. هنا غتعطينا لا بويسونس 4 ياك. الا رديت مع 2 فوا 2 هي 2 لا بويسونس 5. معنى اخرى شنو هي 32؟ هي 2 فوا 2 فوا 2 شحال من مره؟ 5 فوا. ولكن ردوا مع هاد 2 راه 2 راه هي تاع نومبر برومي. ندوزو للعدد الاخر اللي هو 27. 27 ني با ان برومي ياك. نحاولوا نديروا ليه التفكيك. الا رديتو مع البال واش هذا ديفيزيبل بار 2؟ واش ديفيزيبل بار 2؟ لا. علاش؟ لان هنا 27 راه شنو؟ شوفوا معايا واش 27 برومي؟ لا راه ما كاينش هنا، كاين 23 29. 27 ني با ان برومي ياك. غنحاولوا نديروا ليه التفكيك على هذا. واش ديفيزيبل بار 2؟ لا. واش ديفيزيبل بار 3؟ نشوفوا. هي ديفيزيبل بار 3 هي 3 فوا 9. مزيان. واش 3 برومي؟ مزيان. ولكن واش 9 برومي؟ 9 راه ما كايناش هنا. دونك غنمشيو لديك 9 براسها غنديروا ليها التفكيك. هي شنو؟ هي 3 فوا 3 لا بيسونس 2. من اخر هي 3 لا بيسونس 3. هنا 1 بلس 2 هي 3. مزيان. درنا التفكيك تاع 27. دابا غندوزو ل 104. الا رديتو معايا ل 104 راه ديفيزيبل بار 2. ديفيزيبل بار 2 علاش؟ لان هذا بير. ديفيزيبل بار 2 دونك غنديرو هي 2 فوا شحال؟ غتعطينا واقيلا 52. مزيان. واش 52 برومي؟ لا. دونك غنمشي هذيك 52 براسها غنديروا ليها التفكيك. هي شحال؟ نديروا لها هذه راه غتكون ديفيزيبل بار 2 علاش؟ لان بير. هي 2 فوا شحال؟ 50 25 دونك عطينا 26. هي 2
فوا 2. هاد 26 واش برومي؟ لا ما كايناش هنا من 23 29. دونك 26 ني با ان برومي. اش غنديروا ل 26 براسها غنديروا التفيك هي 2 فوا 13 ياك. معنى اخر هي 2 على بيسونس 3 فوا 13. واش 13 برومي؟ وي 13 برومي. معنى اخر 13 هذا ما يمكنش دير لها التفيك. ها 13 ما يمكنش دير لها التفيك، هي 13 في واحد. معنى اخر التفيك تاعها هو نفسه هانيت. مزيان. دونك سالينا معاهم 104. علاش؟ لان هنا 2 على بيسونس 3 2 راه برومي، ما كيهمناش ليكسبوزون صافي كنشوفوا غير هنا الاساس 2 راه برومي و13 راه برومي. مزيان. ندوزو دابا ل 6 والتفيك تاع 6 راه هي 2 فوا 3. 2 راه برومي و 3 برومي. راه تبان معايا. الوغ دابا نرجعو ل دوك شنو هي هي غاسين كاتخيام. غاسين كاتخيام تاع شنو؟ تاع 32. وشنو هي 32؟ 32 هي 2 لا بيسونس 5. مزيان. فوا غاسين سيزيام تاع 27. شنو هي 27؟ هي 3 على بيسونس 3. مزيان. فوا غاسين كاتخيام تاع 104 اللي هي 2 على بيسونس 3 فوا 13. لو تو سور غاسين كاتخيام تاع 6 اللي هي 2 فوا 3. مزيان. تبعو معايا بشوي. يلا نحاولو نسامبليفيو هادشي. يلا دوك اش غنديرو هنا؟ نحاولو نفرقو. هي غاسين كاتخيام تاع 2 لا بويسونس 5 فوا غاسين سيزيام تاع غنفرقو هادي. هي غاسين كاتخيام تاع 2 لا بويسونس 3 فوا غاسين كاتخيام تاع 13. اش من بروبريتي طبقت هنايا؟ طبقت لا بروبريتي هنا فهاي درناها. الراسين انيام تاع ا فوا بي هي الراسين انيام تاع ا فوا الراسين انيام تاع بي. مزيان. هي لا طبقت من هنا. لا غنطبق نيت البروبريتي ان تمايا اللي هي الراسين كاتخيام دو 2 فوا الراسين كاتخيام تاع 3. مزيان. هي شحال عطاتني هادي؟ رسبوا معايا. هاد الراسين كاتخيام ردوا البال راه كاين هنا كاينه. دوك اش غنديرو؟ هي الراسين كاتخيام تاع 2 على بويسونس 4 فوا 2. من بعد تعرفوا علاش درت هنا 4 راه هي 5. مزيان. فوا نجيب هادي عند هادي دوك تعطيني شحال؟ راسين كاتخيام تاع 2 على بويسونس 3 فوا شنو؟ فوا الراسين سيزيام تاع 3 على بويسونس 3 فوا راسين كاتخيام تاع 13 على شنو؟ على راسين كاتخيام تاع 2 والراسين كاتخيام تاع 3. اشنو غندير هنا؟ غادي نفرق. هي راسين كاتخيام تاع 2 فوا راسين كاتخيام تاع 2 فوا راسين كاتخيام تاع 2 على بويسونس 3 فوا راسين سيزيام. مزيان. فوا راسين كاتخيام تاع 13. يلا شرا تعطيني هادي غتمشي هاد الكاط مع هاد الكاط تبقى لنا 2. مزيان. عادي تبعو معايا عاوتاني. هنا عندنا راسين كاتخيام فوا راسين كاتخيام. دوكا شنو هي راسين كاتخيام تاع شنو؟ تاع 2 فوا 2 على بيسونس 3. مزيان. هادي شحال تعطيني؟ هادي عندنا هادي هي 3 على بيسونس شحال غتعطينا شحال هنا؟ واخا تبعو معايا واحد القضيه. عندنا راسين سيزيام تاع 3 على بيسونس 3 هي شنو؟ هي راسين سيزيام تاع 2 فوا 3 على 3 على بيسونس 3. معناها كاينه 3 هنا وكاين 3 هنا. تبعو معايا في لا بروبريتي اش كتقول لنا؟ لا بروبريتي هادي كتقول لنا الا كان واحد البي هنا والبي هنا كتسامبليفي داك البي كتحيدو من هنا لهنا. كندوي على الكاتريام هادي بروبريتي كاتريام. الا عندك هنا بي وعندك هنا بي كتسامبليفي فيه كتحيدها. دوكا تمشي هاد 3 و 3 تبقى لنا شنو؟ هي الراسين كاري تاع 3. دوك شحال تبقى لنا؟ هادي هي راسين كاري تاع 3.
فوا راسين كاتخيام تاع 13 لو تو على راسين كاتخيام تاع 2 فوا راسين كاتخيام. مزيان. شحال عطاتينا هادي؟ عطاتينا 2 فوا 2 على بيسونس 3 هي تعطينا بحال هادي هي 2 على بيسونس 4. من اخر كاين هنا ياك هنا ملي غنجمعهم عندي لا برودوي دوك عطاتنا 2 على بيسونس 4 غطير ديك الكات غتبقى لنا 2 و 2 فوا 2 هي 2 او كاري. عطاتينا هادي كامله عطاتينا راسين كاتخيام تاع 2 على بيسونس 4 غتمشي هادي مع هادي تبقى لنا 2 و 2 هادي 2 فوا 2 عطاتينا 2 على بيسونس 2. مزيان. فوا راسين كاري تاع 3 فوا راسين كاتخيام تاع 13 2 على شحال عطاتينا هادي؟ عطاتينا 2 على بيسونس 1 سور 4. كاين هنا نطبقوا هادي نرجعوا نقول لكم واش غنطبقوا هادي. عندنا راسين انيه تاع هي 1 على بيسونس 1 سور 1 من اخر عطاتينا هنا راسين كاتخيام هي 1 سور 4. مزيان. وهذا اش عطاتنا هادي فوا 3 على بيسونس 1 سور 4. مزيان. دونك هنا شحال عطاتنا هادي؟ عطاتينا عندنا البويسونس ياك عندنا 2 لا بويسونس 2 لا بويسونس 1 سور 4 ياك 1 سور 4. دوك اش غنطبقو؟ غنمشي نطبق هاد لا بروبريتي 2 لا بروبريتي 2 ا لا بويسونس الفا على ا لا بويسونس بيتا هي ا لا بويسونس الفا موان بيتا. من اخر عطاتينا شحال؟ عطاتينا 2 ا لا بويسونس 2 موان 1 سور 4. مزيان. مزيان. شحال عطاتينا هادي عطاتينا 3 لا بويسونس 1 سور 2 وهنا عندي 3 لا بويسونس 1 سور 4. من اخر عطاتينا فوا 3 غنطبق نفس البروبريتي هي البروبريتي 2. عندي هنا شنو هي هادي؟ هي 3 لا بويسونس 1 سور 2 وعندي هنا 3 لا بويسونس 1 سور 4 هي 3 لا بويسونس 1 سور 2 موان 1 سور 4. مزيان. دونك سالينا هادي مع هادي راه سامبليفينا هادي مع هادي سامبليفينا هي. دونك اش غتبقى لنا؟ غتبقى لنا فوا شنو؟ هادي يقدر ديرها هي 13 نقدر نديروها هي 13 على بيسونس 1 سور 4. شنو بقى لنا؟ بقى لنا نسامبليفيو صافي. دونك عطاتينا هنا عطاتينا 2 موان 1 سور 4 غادي هنا نديرو نحاولوا نرجعوا للدينوميناتور كومون. من اخر غندير هنا غنضرب هنا في 4 من اخر عطيتني 8 سور 4 موان 1 سور 4 اللي هي 9 سور 4 لا 7 سور 4 فوا شنو؟ فوا 3 هنا عندنا 1 سور 2 موان شنو؟ موان 1 سور 4 تيكال شنو؟ غنحاول نضرب هنا في 2 من اخر عطينا 2 سور 4 موان 1 سور 4 هي شحال؟ هي 3 سور 4. هاي فوا شنو؟ فوا 13 على بيسونس 1 سور 4. وهنايا يقدر تخليها بحال هكا يقدر ترجعها بلي راسين. دوكا شنو هي هادي؟ دوك اش غنديرو هنا؟ نقدروا نرجعوا هادشي بلي راسين. من الاخر شنو؟ هي راسين كاتخيام تاع 2 لا بيسونس 7 فوا شنو؟ فوا راسين كاتخيام تاع 3 لا بيسونس 3 فوا شنو؟ فوا راسين كاتخيام تاع 13. من الاخر ما درت والو غير رجعتها وكتبتها بحال هكا. تقدر تخليها بحال هكا هادي راه سامبليفيكاسيون وتقدر تخليها بحال هكا. غير هنا ردوا البال هنا راه 7 هذيك راسين كاتخيام تاع 2 لا بيسونس 7 اشنا هي راسين كاتخيام تاع 2 لا بيسونس 4 فوا 2 لا بيسونس 3. معنى اخر قدرت تسامبليفي تعطيك هي راسين كاتخيام تاع 2 لا بيسونس 4 فوا راسين كاتخيام تاع 2 لا بيسونس 3. اشنا هي هادي؟ هادي هي 2 فوا راسين كاتخيام تاع 2 لا بيسونس 3. صافي تقدر تخليها بحال هكا. ندوزو دابا لبي وردوا البال عندي راسين كاتخيام راسين كاتخيام راسين كاتخيام نقدر ندير هادشي كامل ايتيكال شنو؟ ايتيكال راسين كاتخيام تاع شنو؟ تاع 2 لا بيسونس 7 فوا 3 لا بيسونس 3 فوا
فوا 13 وغتهز آلة حاسبة وحاول تحسب هذا الشيء من آخر راسين كاترين. حاول تحسب هذا الشيء اللي غيكون عندك هنا من آخر. نقدر نقولوا هذه هي لا سامبليفيكاسيون. ندوزو لبي. دوكا شنو غنديرو هنايا؟ إذا سامبليفيو لو نومبر بي. دونك اون بي شناهي؟ هي 27 أس 2/9 فوا 81 أس 1/4 فوا 9 أس 5/2. كلشي على 3 على بيسونس 17/3. دونك أول حاجة غنديرو نحاولو هاد 27 نديرو لها التفكيك. دونك التفكيك تاع 27 فايت درنا قبيله هي شحال؟ هي 3 على بيسونس 3. عندنا 81 هي 9 أو كاري، هي 3 أو كاري على بيسونس 2 اللي هي 3 على بيسونس 4. عندنا 9 عندنا في هادي 9 هي 3 على بيسونس 2. دونك التفكيك تاعها هي 3 على بيسونس 2 صافي. دونك اش كتلاحظوا هنا كلشي راه نقدر نكتبو بدلاله 3. الوغ تبعو معايا دابا. دوكا تعطينا شنو هي 27 قلنا هي 3 على بيسونس 3 على بيسونس 2 سور 9 ياك مزيان. فوا شنو هي 81 هي 3 على بيسونس 4 وما تنساوش راه كاينه على بيسونس 1 سور 4 فوا 9 شنو هي 9 هي 3 على بيسونس 2 وما تنساوش ديك سور 5 مزيان. لو تو على 3 على بيسونس 17 على 3. لاحظتوا هذه ساهله شي شويه على ديك الأ مريضه شي شويه. يلا شحال عطيتني هادي؟ دوك هنا غنطبقوا بالنسبه لهاد 3 هادي على بيسونس 3 غنطبقوا ديك السادسه، غنطبقوا القاعده السادسه، نطبقوا مع القاعده السادسه. دوك هي 3 على بيسونس 3 فوا 2 سور 9 ياك مزيان. فوا شنو؟ فوا 3 غنطبق القاعده السادسه البروبرتي السادسه هادي مزيان هي 4 فوا 1 سور 4 فوا 3 على بيسونس 2 فوا 5 سور 2. علاش غنديرها؟ لان هنا في المثال هذا راه غاسيونيل وهذا تا هو راه غاسيونيل. الفا و بيتا سون دي نومبر راسيونيل فوا 3 على بيسونس 17 على 3. يلا هنا عندي 3 وهنا كاينه 3 غنسامبليفي من اخرى تبقى لنا شنو هي هذه اشنو هي 9 هي 3 فوا 3 غادي نسامبليفي وحده تبقى لنا 3 على بيسونس 2 سور 3. علاش؟ لان 3 فوا هذه هي شنو هي 3 فوا 2 فوا 3 فوا 3 غتسامبليفي وحده تبقى لنا 2 سور 3 مزيان. فوا شنو هنايا 4 ما تمشي مع 4 دونك غتبقى لنا بيسونس 1 2 مع 2 غتبقى لنا فوا بيسونس 5 لو تو على مزيان. دوك شنو غنديرو هنايا؟ غنحاولوا نجمعوا هادشي. شنو غنطبقوا هادي غنطبقوا الاولى القاعده الاولانيه. عندي هنا نفس الاساس غادي نجمع كلشي هادوك الاسات اللي كاينين تما. دوك عطينا 3 لا بيسونس شحال 2 سور 3 بلس 1 بلس 5 على 3 على بيسونس 17 على 3. دوك عطينا 3 لا بيسونس هنا غتعطينا 2 سور 3 بلس شحال 1 بلس 5 هي 6 ياك. غنحاولوا هنا نرجعوا لي دينوميناتور كومون. دوك عطينا هي 2 سور 3 غنضربوا هنا فوا 3 دوك عطينا 18 سور 3 ياك. من اخر هي 20 سور 3 نجيو نكتبوها هي 20 سور 3 على شنو على 3 17 سور 3. عندنا هذا نسميه الفا وهذا بيتا. دوك اش غنطبق؟ غنمشي نطبق الثانيه نطبق الثانيه على بيسونس الفا على بيسونس بيتا. من اخر خذ هذه هي الفا وهذه هي بيتا. دوك عطاتنا 3 على بيسونس شحال الفا هي الفا موان بيتا اللي هي 16 على 3. دوك عطاتنا هي شحال هي 3 على بيسونس شحال 20 ناقص 17 هي 3 على المقام الموحد اللي هو 3 اللي هي 3 على بيسونس 1 اللي هي
3. دوك هاد المرض كامل دوك هاد المرض كامل شحال كيساوي؟ يتيكالا 3. بالنسبه للكور تاع الكونتينيتي ديال فونكسيون ساليناه. الا عجبك لا فيديو ما تنساش دير جيم لا فيديو، بارطاجي مع صحابك اللي كيقراو معاك، و الا باقي ما درتيش ابوني دير ابوني الا بغيتي تشجعنا على بذل مزيد من المجهود. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.